خويا السلام عليكم الناس الكل. خويا ذي l'affiche نتاع ال chaîne هيك قدامكم صاحبي. خويا ما فيها بيس، ماك داخل تحب تسمع غرام، ما فيها بيس تنزل على ال bouton الحمر هذيك باش تولي abonné يا خويا، باش نفهموا بعضنا ونولوا نكونتاكتي مع بعضنا برشا. هكاكا مش abonné تنزل عليها تولي جري تولي abonné خويا، معانا actif في ال chaîne وشيخ وعامل bon كيف. خاطر نعاودها لكم bro، راني انا ماني رابح منها شيء ال chaîne هذايا، اما محبة الناس ما تشترش بالفلوس. وكيما انتم تعرفوا ولا ما تعرفوش الله اعلم كيفاش، راهو الفيديوهات اللي نهبط فيهم على ال chaîne راهم بالرسمي فيهم برشا تعب. راهو انا باش نوصل نكتب لك parole في فيديو يعلم بيا ربي انا قداش بقيت مصبح وقداش كونسوميت شيخه باش نجم نخرج لك فيديو كيما كيكا. يرحم والديا يعطيني الف صحة كيفاش خرجت حاجة كيما كيكا، ومش مزية راهو bro، قادر نكوبي الكولي وقادر نعمل حاجات تافهين. انا مالي ديما مواضيع نار تهبط، وهيك الناس اللي تتبع فيا تعرفني مش باش نحكي على خدمتي ولا باش نقيم خدمتي، الناس اللي تتبع فيا هي اللي تقيم خدمتي. خويا الغالي اللي نعملوا فيه راهو مش ساهل وما انا رابحين منه شيء، اما غرام ونحبكم صاحبي كيما انتم تحبوني. ميسيالش ماك تشبع مني غرام انت وتشيخ وتتفرهد وتضيع ساعة من وقتك تسمع في الغرام وتتمتع بيه وتعاود كلامي في برشا حوم. ميسيالش خويا اعمل abonné انت على الفيسبوك على ال chaîne يوتيوب باش نربحوا من بعضنا حاجة. انا ربحت انسان يحبني وانت ربحت مني معلومة نحبها، باش انا نهار اللي نجي نبطل ما عادش نخدم على كبيش ولا نبطل ولا تطير لي النفحه منها، كي نخزر nombre d'abonnés نقول ليه الزبط ناس تحبنا من البلايص الكل نجي نجبد بيها ونبطل ما نغدروش صاحبي ناس ونبقى نخدم على خاطرها. وخاطر برشا ناس قالوا لي برا راب تو تنجح، برا موزيكا تو تنجح، برا اعمل برنامج اخر الكباش ما فيهاش برشا متابعين وتتعب في روحك ومحتوى صعيب عليك وتكسر في راسك. شوف خويا انا مش مشكلتي يتفرجوا فيا مليون ولا 1000 ولا 5000 ولا نعمل برشا فلوس. انا اخوي يتفرجوا فيا 100 عبد يفهموني خير من الدنيا واللي فيها، 100 انسان يحطوا راسهم معاي يقولوا باب باب ملا كلام يرحم والديكم وخير من الدنيا واللي فيهم. مش شنو قاعدين يوصلوا لي، اما انا خدمتي اكثر من nombre d'abonnés اللي في ال chaîne تو، خدمتي اكبر برشا. هذاك علاش نحبكم خويا تعاونوني انتوما ونعاونوا بعضنا. وميسيالش خويا عامل لي abonné خويا فلان مغروم بكبيش ما عندوش ما يعرفش ال chaîne الكبيش، قول له هاي chaîne غرام زمان كل يوم تهبط فيديو على الكبيش عمل abonné. وميسيالش كان خدمتي خايبة نحيها ال abonné سهلة على الاخر. وبرشا محبة ليكم، وكالعادة معناها كالعادة خدمة كالماكينه صاحبي، خدمة كالماكينه ما نوقفوش نهار بعد نهار فيديو، كل يوم فيديو عادي في نهارين فيديو، ونخدموا اكثر من التلفز ولينا نصبحوا على الكتيبة. مش مزية خويا وربي يعلم بينا قداش قاعدين نتعبوا، اما مش حرام في الرجال خاطر معرفتك في الرجال كنوز وبرشا منهم صندوز. وعلى ذكر الرجال صاحبي ثم فيديو جاي باش نحكوا فيه على غرام الرجال يا رجال. برا السلام عليكم.